في خبر عاجل تالى تستيقظ على خبر حزين تلميذة تضع حدا لحياتها لهذا السبب. وإليكم تفاصيل الخبر. وفي التفاصيل شهدت منطقة بلوحناش من معتمدية تالى بولاية القصرين حادثة حزينة تمثلت في وفاة التلميذة زينب قاسمي، والتي تبلغ من العمر 14 سنة، داخل منزل عائلتها في ظروف وصفت بالمأساوية. زينب تلميذة متفوقة تقطع يوميا 5 كيلومترات من بلوحناش في تالة إلى مدرسة سيدي سهيل، ولكنها تعرضت للسخرية والتنمر من زملائها بسبب فقر عائلتها. وصلت إلى حد الاكتئاب، ولكنها قامت بإنهاء حياتها بنفسها، فأخذت ملفها وذهبت إلى الله. فبأي شيء يمكن أن يعبر عن هذه المأساة؟ فبالله عليكم علموا أبنائكم أن لا يستمعوا لضعاف النفوس من زملائهم وأن لا يتأثروا بنقدهم، وعززوا فيهم قوة الثقة بالنفس. والله يحفظ أبنائنا ويباعد بينهم وبين كل خبيث ولئيم. الرحمة والمغفرة لزينب القاسمي، ونسألكم في التعليقات الدعاء لها بالرحمة والمغفرة والصبر والسلوان لعائلتها.